تشتم ريحته، انتم تشتمون ريحته؟ تسمعونها؟ هم يشتمون ريحته وجاي يشتمونها. تعال سمعوا ريحته. شوف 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 شوف. وهسه جهزنا اغراضنا ومتجهين نخيم ليلة كاملة بالبر. بس يا ترى، على قولة سيد ولاء، هل يا ترى سفرتنا راح تصير؟ شنو هي؟ هل يا ترى سفرتنا ايش راح تصير؟ سفرتنا هي مختلفة عن كل السفرات، صح لو غلط؟ صح، سفرتنا مختلفة احنا. مختلفة. هاي العلاقة فيها لغز، بس اللغز شنو؟ لا تحكي. لا، تدرون وين تلقون اللغز؟ ايه. بالفيديو مال صبوخ، هنا اللغز. هنا اللغز. هسه خلونا نكمل غراضنا وخليكم ويا الفيديو، مشاهدة ممتعة. وهسه كملنا الارنب وتبلناه وجهزنا الغراض وطلعنا وطبقنا بالاسواق، ناخذ لنا بيبسيات، حبات، اكباس، فحم، معسل، حتى تحلى السهرة مالتنا او يحلى التخييم. خلونا نتسوق وبعدها نصعد. وهسه جبنا الغراض تسوقناهن. كف هاي علاقة الاكباس. يعني هسه انتم شلون مأمنين بيه وما اكلهن؟ لا يا راجل، وين تاكلهن؟ يعني ناكل بس احنا ناكل هنا. هاي علاقة اكباس، لبن، بعد بيبسي وحب. هنجيب البيبسي والحب. وما تحلس قاعدة اذا ما وياها حباحب ب2000. عمو دارينا ب2000 حباحب. حبيبي. ب2000 حباحب. وشلون راح تصير ليلة؟ ليلة من ليلة ما بعدها من ليلة. وهذا سجاد الكلف دارنا بالحباحب سجاد. ورب الكعبة يعني راح يصير تخييم ما راح تتوقعونه. ربع مو؟ شو أرنب وسهرة ومتعة وضحك وشغف وسوالف. بس كل هذا شنو نريده من عندكم؟ like واشتراك وتعليق و share القناة لأكثر من صديق حتى نوصل لأكبر من عدد. هسه خلوكم ويا المقطع وراح نروح نوصل لمكان التخييم ونشوف. Let's go. طبعا جاي نمشي واحد ماشي واقف قبالنا. هذا شرد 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 شرد. حويدر شنو هذا؟ بالعرس بالعرس. بالعرس. وين راح؟ هي أول خطوة يعني كالعادة بالتخييم نروح شنو؟ حطب حطوبي. حطب حطوبي. يا بقيادة من حطب حطوبي؟ هاي الطبارة، قيادة الطبارة. بقيادة الطبارة وصلبوخ. خل نروح نجيب حطبنا. انا عجبتني هاي النخلة، طيحها؟ نشلحها؟ والله ما عندي مانع. بس حجي عندك علم جاي تمطر لو لا؟ والله انا غطيت عليك. اي هاي ترى نقطت عليه جاي تمطر. يعني راح ادقها على حظنا، راح تمطر اليوم. جاي على حظ تمطر. الأرنب. على حظ الارنب ما راح نقدر ناكله بهني. وعلى اكله لو مو تمطر. بس مستمرين وراح ناكل لكم بهني. شغلنا النار. هاي. وهسه شنو هي هاي؟ وحرقنا الفحمات، لازم اول مره تداخل النارجيله تعدل المزاج وبعدها نشوي الارنب. عاج عاج. يلا اليوم سفره واحد عراق. واحد عراق؟ إيه. مال من رمضان لحد الان ما طالعين. صدق من رمضان لحد الان ما طالعين. لحد الان ما طلعنا. يعني يوم 10 برمضان احنا طلعنا وهاي الثانية. وهذول الشباب والله بس انت تلمنا. يا سبحان الله. صور انا والملوك. تعال صور نفسها. يلا وين الملوك؟ على محمد وال محمد. شوفوا عمي، شوفوا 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 انتم بس شوفوا بس شوفوا شوفوا. تشوفون ريحته؟ ها جاي يشتم ريحته، انتم تشتمون ريحته؟ تسمعونها؟ هم يشتمون ريحته وجاي يشتمونها. تعال سمعوا ريحته. شوف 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 شوف. يا سلام يا سلام، هذا متبل وجاهز. شلون ما متبل؟ يا سلام يا سلام. يعني سفره سفوري يابا. سفرة سفوري. بدا التحميص، بدا التحميص ماله. يا سلام يا سلام، شوف التحميص. هلا بوي، يعني الحرارة ما احكي لكم عليها. الله يساعده، هو هسه خطية جاي يصيح الله لا يعطيكم، الله لا يعطيكم شي سويتوني. يا شباب ويا بنات، شوفوا شلون حمص. اخ يا ابوي، شوف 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 يا ابوي. انعل بليسك. بويا وحق ربك تمطق تمطق هاي. حوادر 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 ضقت. لا وحق ربك يجنن يجنن ذوقني يجنن. اخذ منه، اخذ اخذ اخذ. هسه ذوقك هذا القشر مالي. وحق ربك يجنن. ها والله بدا، والله بدا الطعم. وحق ربك بدا الطعم صار بس عندنا علاوي اول مرة ياكل ارنب. بس انتم اذا نظل هيك راح يخلص واحنا بعدنا ما ماكلينه. بس بلا اكل. ها هذا القشر ماله فوق حلو حلو بالعافية. بعد هسه التبوله، بعد التبوله اللي وراه، بعد وراه تبول تبابيل بعد. احا والقران الطعم مالته خنفشاري. اوي والله انصحكم تجربون تاكلون ارنب، والله نصيحة نصيحة جربوا اكلوا الارنب، الطعم مالته خيالي. بس للعلم ترى يعني الارنب ما هو حرام، يعني مو محرم بس مكروه. اذا ترجع الايام قبل ياكلون ارانب، اي واحد يعني يقول مثلا محرم او في شيء، لا هو ما هو محرم، مكروه فقط، يعني بس مكروه. يا سلام يا سلام عمي جربوا واكلوا، ما هو حرام مكروه. شوف شلون نايم. عيوني صباح الخير. فكوني عيوني. نبغى انا اقلب بالكذب حتى ناس ماكو. يلا هسه شوف. بس عاشت ايدك على هاي النومة والله. جيبوا مخدة. صدق هاي مخاصدك ليش مخده ذيك؟ ليش؟ يلا ابويا بسرعة صور. نام نام. هسه حمص الارنب جهز، يعني بقاله شيء قليل كلش ونبدي نقروط بيت قروط. يا شباب ويا بنات وما اسولف لكم على الطعم. طعم شني؟ اما اوصيك ما سلمت على طعم ممكن اذا ما شفنا متابعين. خلنا ناكل بس شوي. يا اخي والله حلو حلو يشهي شهي. شوف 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 الطعم. يبوي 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 شوف الطعم. هو ادري عن انت جاي تخليني يعني استعجل بالاكل، استعجل. بعد ما مخلصين. شنو ما مخلصين؟ تبناه. يبوي يبوي شوف شوف شوف. اوف السحينه موت قهر. ارانب ارنوب. شوفوا هسه ايش قلت لكم؟ الا ارنب ارنوب. ها الا ارنب ارنوبي، الا تبوله تبولي. الارنب صار خشبه. لا هسه هو استوى، هسه تبناه وجهزناه وراح نرجعه وين النوب؟ ما راجعينه بعد. لا نرجعه على النار شوي حتى يحمص. تحمص تحمص. لا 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 بس وين التبوله؟ بس التبوله وقف. هاي حارة باردة باردة. طماطه شويت ولا لا؟ شوف شوف شوف. اوي وحق ربك يموت. شوف شوف يبوي يبوي. لا تريد طماطم بسرعة بس ما تستوي. جيب الطماطه هنا، جيبها جيبها. ما لا سويتوها. جيب الطماطه ذبها هنا. شوف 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 شوف. هيك هيك ايش ناكل؟ شني؟ طماطه هيك واحدة بشكل. حويدر حويدر الطماطه جيبها خلينا نذبها هنا. طماطه انا ما احب اسوي. الصراحة اول ما راح اكل انا لقمة المتابعين. ما عليكم انا اكل عنكم. انا من اكل انتم تاكلون، واذا انتم جيتوا انا اكل. ضربة العظم لعم ما هو. ما الغرض ما الغرض. شوف انت مثلا تحطون like. شوف شوف هسه ما احط لها بصل هيك. وايس يصير لي وايس. بيكم يا معودين. بسم الله. احط like، اعلق 5 تعليقات، واكو زر اسمه مشاركة. اسوي واشارك الفيديو لكل اصدقائي. يلا. ورب الكعبة الطعم خيالي. ان شاء الله نرجع لكم فيديو قادم حماس كلش حماس. يلا فكوا حلوقكم. تعالوا اكلوا. جيبوا عشان يكسبون عشان ترى ما نبلعوا. حكي بيناتنا يا ولد، يا ولد حكي بيناتنا. كعمش اليوم. شوف شلون صار. ترى ميت ذبح. لا لا. وحطبك الطعم ما خيالي. طبعا اول مرة انا اكل ارنب. يقولون الارنب مو حلو ومو حلو، زين الارنب وين؟ حلقي. ها؟ لا الولد اليوم الارنب حلو لو لا؟ لا والله مو حلو. ليش كليتي؟ من الضيم. شنو من الضيم؟ وين غير جايبينها بالخمسة؟ هاي من اجل البقاء. والله غير من اجل البقاء مالت. المايك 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 جاي يشتغل المايك. جاي القطر المايك. بس اكرم الله. يا دق ابوي هسه. بس وحق محمد طعم خيالي يموت. ها باي. تعرف عوف الجاي يسوي هلستي. لا الحموضة مال عظم. ايوه ابويا ضيم. والله حتى لو شو ما ادري شنو بالوقت. شوف. لو يجي حمزة ما اطلع. شوف. ها حجي. اوه العظم. العظم. هي اكثر شيء الحموضة والطعم وهاي كلها بالعظم مو الاسود. وانت شوف اليدين صارت. شوف معارك ويا الارنب. شوف وحق ربك معارك ويا الارنب. شوف وعلم هيك تفغص. انا جاي اكلني ما اقلي قلت لهم لا ولا نشوي ناكلني. اي حالاتها. اي مو تعرفون الاسود تاكل الشيني. لا حتى مصرعنا طالع. بعلف فسخناه تفسخ. بس والله حلو قرآن يعني تباوع لهنا الارنب كان ايش كبراته. شو هسه قفط ظلت بس العظام. هذا يقول ما هو حلو. ليش تاكله؟ قلت لك من اجل البقاء مالك. وشنو لاجل البقاء؟ وين انت عايش؟ غير بالبر. شنو بالبر؟ وين تروح؟ يلا بالعافية. اللبن ولا شوف الاكباس بانواعها. وين الحب؟ حب ما ادري وين. حطونا حب هنا. وين الحب؟ حبين. بنت دقيقة هيك من هناك ثبت التليفون. اثبت. وين الحب؟ هاي علاقة مرتي تجيب حط عليها الحب. خلنا ناخذ هسه شبس كبوس. شتى ما ضام اللبن. يلا وقفت. باس وين؟ ها؟ شاي الاكباس. انا تكفيت. ماري شريد عمي ماري بص من اختلفوا على الشبس. اختلفوا على الشبس. اختلفوا على الشبس. اقف صلبوخ والله اكباس كل ذي بطاس بيبسي شبش اكباس بالعباس بطاس انا جيب طاس. سفره بشده جيب طاس. راحة فول النفسية. لاننا ماكو. اذا عندكم ماي. لا شيء لا تذبون فيها. ايش راح تذب بيها؟ تبي شيء ما راح تشبشها. بيت هناك علاقة جيبوها خلوها عليه. طبعا ما سولف لكم على الشفوط الصار. تعال تعال تعال. لا تعال. شوف وين قاعد. هذا يسوي يظل ياكل تعال تعال تعال. شوف هاي شو مسوي. صدق كذب. شبس معجنه. عم تعال فلوس. وعلي ما صارت شبس معجنه. لا طلع عنده خانه. تعلوسه. ويا شباب ويا بنات لهنا تكون نهاية الفيديو مالتنا. إذا استمتعتوا like واشتراك. لحظة استمتعون قبل ما تستمتعون. يمه شنو السالفة؟ تعالوا صار له أكثر من شهر ما أدري شهرين 50,000 ما داخل. اي والله صدق. تحطونا تدخلونا 50,000 لو عم عيونكم. والله عم عيونكم. وين الدقمة مالته هذا؟ جوا عم عيونكم والله عم عيون. يلا شو تسوون؟ هذا الفيديو بعد ما شاهدتوه تعلقوا له كل واحد 5 تعليقات، تحطون like وتشوف نفسك مشترك بالقناة لا ما مشترك، وبعد ما تشوف نفسك وتتأكد تسوي مشاركة لأصدقائك ان هاي القناة، مو بس هاي القناة، هن 3 قنوات ما ادري 4 قنوات مال team القراصنة. صدق كذي. شوف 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 انت بس صار لهم هاي العلامة، صار لهم هاي العلامة. شوف هذا شو وقت ما نصيده الا نرتاح. صار هذا شنو هاي؟ ان شاء الله نصيده. شنو هاي؟ علامة. هاي هم نصيده؟ اي عمي كل شيء نصيد لكم والله. دخلوا 50,000 ووايد التعليقات تكون كلها جيش صلبوخ جيش صلبوخ team القراصنة ال team الاول. يلا العفو. مثل ما قال صلبوخ دخلونا 50,000 باسرع وقت. نحبكم وايد وايد، لا تنسون الاشتراك وال like والتعليق.